الاول غا كتدير بف في السما واحد السكان. ديك الساعه الناس تفاعلوا لواحد الدرجه انكرويابل بزاف. دابا تخيل دابا نتوما هاني انا نقول لك ما تطلعش، شنو غديروا؟ خاصكم تعاونونا الدراري وحتى شي واحد ما يطلع. غنطلعوا. نقدر نقول لك هي اللحظه الوحيده في حياتي اللي حسيت بالتايم زيرو. جو دو سيريو صافي سير كلاب. اوكي قلت لك التفاصيل ديال الشكل مقطع. بقيت مطلع الدرون اللقطه دار فف مشى جنب بوحدو. ما كانش بيناتنا شي علاقه اللي هي قريبه، يعني كنشوفوا بعضياتنا غير في الانترنت، ولكن ملي شفتو عن كتب حسيت به بحال عتيري. غنجي ندير نحقق واحد الحلم، بدايه ديال الحلم. ايوا هذه اكبر ديديكاس لكاع المتابعين. ديروا ابوني شير بارطاج. اليوم كونر ياكل سلخه في راسك؟ لا انت والله حتى ياكل سلخه وما يمكنش، راه كونر واعر. ترى بوري حال فيها ما يتفكش معاه، حيت راه ما احترموه. كونر اوعر واحد وحتى لا هو بوري واعر. نتخاطروا مشات. شوف واو زقلو. شوف الموفمنت، شوف الموفمنت، شي كيزقلو. شوف الموفمنت. واش دار والله صاحبي. وبغي بوري عرفتو واقف هذيك اللقطه. عرفتي الراوند الثاني خصو يسبقو ديال الصبح براسو كيزو. انت غادي يربح. دابا انت 11 عام اصاحبي في تركيا، عندناش ورينا شي بلايص واعرين في التريب اللي غنمشيو لهاد البروجي. هو الصراحه دابا ما درتي فيها ما يصلح. السيد كيقول لك 11 عام في تركيا باش تجاوب شنو غدير؟ غتساري كتعرف شي بلاصه ما عمرك ما سافرتي ها وجاوبوا دابا. علاش لا تساريكم. عرفتي اصاحبي إذا واعر صافي الجبال والخضوريه تاع نازله واعرين. رفيق اصاحبي شنو اصاحبي ريزي ريزات نمشيو له. شوف فهمتي فريمون واعر. شوف الخضوريه واعر واش تواجد؟ I mean yeah, I'm ready. Let's go. 11 عام في تركيا ما عمري ما سافرت برا اسطنبول. لو كان عندي الشرف انني نخدم مع الرئاسه التركيه وانني نماناجي هذا البروجي من ا حتى زد، وصورنا بزاف د الحوايج مع الانفلونسرز اللي جاو لتركيا، وضربنا اكثر من 6000 كيلومتر في 2 سيمانات. كتخيلوا شحال ديال الطريق. وفي التريب باش نقدروا نصاوبوا كلشي كوريكت في الناحيه ديال التصوير خصك ماتيريال اللي غادي يساعدك باش تصور هادشي كوريكتومون وما تغلط في حتى شي حاجه. صات عميتيني نصوروا، واش بغيتي نصوروا؟ لا عميتيني بعدا. ملي كملنا البروجي ديال سيس تركي اللي كنا صورنا فيه اشهر ولا انجح الشخصيات العربيه في تركيا، كنا صورنا اكثر من 32 شخصيه في ميم با شحال في 2 سيمانات. خصك تعلم اورغانيزاسيون، خصك تعلم ديسيبلين، تشقصوا عبكري. ولقيت انني ساينت 11 عام باش نسافر حتى 2021 مع هاد الناس هادو اللي سافرنا معاهم، وتكون اول مره كنكتشف مدن اللي واعرين بزاف بحال ريزا بحال طرابزون فتحيه وهذوك المدن كاملين اللي مشينا اليوم. ومن اجمل المناطق اللي مشيت لها. انا سافرت بزاف الدول، يعني بصراحه سافرت بزاف الدول عبر العالم، ولكن واحد المدينه في تركيا بهرتني يعني بهذه الدرجه ديال انني بقيت نديرها. هي مدينه سميتها ريزا. هو اننا كنا في واحد المنطقه، حنا مشينا لها بالليل، وصلنا لها بالليل، فما كنتش عارف اننا غنفيقوا غيبان لنا داكشي. يا سلام، مدينه اللي واعره بزاف. كتشوف الشجار، كتلقى راسك انت وسط السحاب، كتقول واش انا درون واش انا بنادم. كنفيق كنلقى ان جبال واصلين حتى للسما، من القدام من الجناب من اللور خضرين، والمديز من الوسط، والاشجار ديال الصنوبر والربيع خضر. يعني نقدر نقول لك من اجمل اللوحات اللي غتبقى لاصقه ليا في حياتي وفي الذاكره ديالي. لا ما طري والو بخير. صحيح درت احسن تجربه نقدر نقول لك من سنوات، هو انني مشيت الرافتينغ. يعني انا عمرني ما درت الرافتينغ هو ما عرفتش بالعربيه هما داروا التجديف. وانا حيت مكلف باش نصور الدوكيومونتير ولا ما درت حتى شي اكتيفيتي. لا سليم كان كيصور. مثلا كنعقل على عصام باش مشاو في الرافتين، كانوا هابطين في هذاك الواد، عوض ما نصوروا غير بجو برو من الداخل ديال الباطو، قلنا علاش لا ما نصوروش بالدرون تبع الباطو من الفوق. او ميم طون انا ولقمان كنا كنجريو من الجناب باش نشدوا كاع الشوط في كل مره داز الباطو من تحت. عرفتي باش تلحق عليهم. برافو.
وهذا الشيء اللي عطى واحد الذوق زوين في الفيديو ديال رضا وديال عادل. كتشوف الرافتي من الفوق شويه من التحت شويه من وسط الباطو. نعاود لكم التجربه ديال التجديف راه خياليه. عرفتي كتبقى غادي وهذاك الواد اللي كدير فيه التجديف ماشي واد عادي، واد غادي بالسرعه، الماء غادي بالسرعه وكيطلع بك السمو كتنزل عرفتي. وكندور كيبان لي عادل التاويل، كيبان لي رضا، كيبان لي سامي، كيبان لي بيكي، كيبان لي واحد التركي معنا البرين. عرفتي كيبان لي كلشي كيدير عرفتي. ترى بزاف فريمون الادرينالين كانت من احسن التجارب اللي دوزت تركيا. حاجه اخرى، حتى المغامرات اللي درنا وحتى داكشي كامل اللي درنا خلى يزيد يطلع فيا الادرينالين ويخليني نحس بلي انا واحد اخر عاوتاني نتجدد مازال. حيت كل مره كتسافر لشي دوله، كل مره كتشوف ثقافه شي بلاد، كلشي فيه كيتبدل. يعني شنو كنختار ولا شنو كناكل كنعرفوا باش نطيب وشنو نطيب قبل. الحاجه اللي عجبتني في الاكل التركي هي انه التوابل حاطينهم مع بار. غادي نتيستي غير هاد الكباب هذا ها هو. علاش جاي عندي نتايا؟ حيت تيستيتو الاخوان بنين. شوف لا نقول لك شنو احسن لعبه هي هادي. دابا ما يمكنش هاد الكوطليط. الكباب التوابل ديالهم يعني كتحس بها بلديه وكتحس بها زايده حروريه شي شويه، زايده ملوحيه، زايده شو دو سيريو صافي سير كلاب. اوكي قلت لك التفاصيل ديال الشيء كنقطع. ملي كنساليو هادشي كامل كيعطيوك احسن اتاي في العالم. ها اميزين. غادي تحبوه ولا كيهضر بلونجلي. اميزين قول مزيانه. وثاني تجربه في هذه الرحله كامله اللي رسخات لي في الذاكره ديالي وما غاديش ننساها، واللي انا ما درتهاش، واللي هو ما دارهاش. والله الا بقيتي فيا في هذه المساله وحق الله ما درتيهاش. راه اول مره غنطير في باراشوت من علو ديال كنظن 2000 متر 2 كيلومتر. كتجي كتجري كتمشي كطير. عرفتي ديك الخلعه كتجيك في الاول غا كتدير في السما واحد السكان. غنجي ندير نحقق واحد الحلم، بدايه ديال الحلم. درت البارابونت، واحد الاحساس خيالي. في الاول كتخلع واحد شويه، من بعد كيبدا يبان لك داك الفيو وداكشي اللي مازال عاد تمشي له كتشوفه من الفوق. في الاول كنا بغينا نديرو الباراشوت وما خلاونيش، قالوا لي حيت زعما الوزن ما خلاونيش ندخل. وكنشوف الدراري صحابي كيديروا الباراشوت، انا بقى فيا الحال بزاف. وديك الساعه الناس تفاعلوا لواحد الدرجه انكرويابل بزاف. دابا تخيل دابا نتوما هاني انا نقول لك ما تطلعش، شنو غديروا؟ خاصكم تعاونونا الدراري وحتى شي واحد ما يطلع. غنطلعوا انا نعاونوك ولكن نو فريمون المئات الالاف ديال الناس اللي تفاعلوا، مئات الالاف، وبقى فيهم الحال بزاف. قالوا لا الزبل خاص ضروري يدير الباراشوت. وفاجئوني الدراري باغلاصوت في الاخر. I am very happy. Yes. علاش؟ I am very happy because I will to be fly. ودرت الباراشوت وتما كانت اكسبيريونس واعره. اول مره غادي نطير في السماء بهذه الفورمه هذه. وداع الله يسهل عليك. احسن واحسن. انوبليه عجبتني بزاف. نقدر نقول لك هي اللحظه الوحيده في حياتي اللي حسيت بالتايم زيرو. كتعيش واحد البيس، واحد السلم ما عرفتش كيف بزاف. دونك البارابونت كان احساس واعر. نبغي نعاود ما كرهتش كون بقيت كل مره نطلع ونعاود نهبط نطلع في ذاك النهار. اكبر تجربه عجبتني في هذا التريب هذه هي مساله ديال الدرون. باش طير درون هنا في تركيا صعيب بزاف، خص يكون عندك بزاف ديال لي بيرميسيون. والحمد لله هذا الشيء كامل كنتوفر في هذا التريب هذه بما انه مصاب من الرئاسه ديال تركيا. كانت عندنا اون بيرميسيون اننا نصوروا في اي بلاصه بغينا. داكشي علاش الا شفتوا في ستوريز في انستغرام انا مطلع درون في ايها صوفيا في بزاف ديال البلايص. واكثر بلاصه خفت فيها ولا تخلعت فيها من طيرت درون هي في تشاملجا تاور، اللي هي واحد التاور اللي كتعتبر اكبر تاور ولا اطول تاور في اوروبا في سنه 2020. فيها اكثر من
360 متر جو بونس. والاشكاليه اللي كانت هو ان الدار ديال الرئيس ديال تركيا اردوغان كاينه حدا هذه البلاصه هذه، دونك ممنوع تصور بدرون تما، حيت حنا عندنا بيرميسيون ضروري وريتهم لا بيرميسيون كلشي. باي ذا واي اي شوط كتبغي تصوروا هنا في تركيا الا كانت عندك بيرميسيون كيحدوك البلايص فين خصك تمشي، ما خصكش تفوت هذه، ما خصكش تصور هذه اتفقنا على كل شيء. من بديت التصوير تنقول غادي نطلع درون هذيك المسافه، وانا نورمالمون في كاع البلايص اللي صورت فيهم كنت ما كنفوتش 120 250 متر كاع ماكسيموم، ولكن باش نصور لا تور كامله خصني نفوت الطول ديالها. داكشي علاش بقيت مطلع الدرون. انا حاولت ما نلعبش بزاف حيت قالوا لي ما خصكش تصور لتحت، خصك تصور لا تور هكا نيشان. بقيت مطلع الدرون في واحد اللحظه حسيت براسي انا طاير كنشوف في 300 متر، في 340، في 360، وصلت للطوب حتى كيبان لي الدرون في واحد اللقطه دار فف مشى جنب بوحدو، وشديت في راسي نقول سليم كادير ترجعوا دابا واخا هو طالع بزاف. دونك قلت ناخذ واحد الشوط كاع احسن، رجعت شويه اللور وبقيت هابط وطلعت شوط اللي واعره بزاف. نقدر نقول هذه احمق لقطه خدمت عليها في الدرون في هذا لا بيريود. باي ذا واي الدرون والسوغان ديالو كامل تعلمت مع عادل تاويل، حيت هو ديجا عنده اكسبيريونس مع الدرون ديالو، واللي للاسف كان هرسها في التريب. وحتى انا كانت الدرون ديالي ضربات مع واحد الشجره، ولكن حفظها الله. انا ما فهمتش، ضربات في الشجره بوم، انا صحابني واش تهرسات ولا صافي ما بقاتش خدامه. حتى جا واحد السيد طلع جبدها قلبتها بحال هكا، ما ها هي جبتها كاع. تخيلوا هذه الدراري ضربات في الشجره، الحمد لله ما طرا ليها والو. والناس اللي كيسولوا على الموديل ها هو 2S شنو تقولوا ليه دي جي اي حبيبه ديالي. مثلا كنا صورنا في واحد التونيل اللي كيربط ما بين اوروبا واسيا، اللي فيه واحد الكونترول سنتر اللي فيه التكنولوجيا اللي عاليه بزاف، فيه اكثر من 400 كاميرا. هاد لي ديتاي كاملين تشوفوهم عند امين وغيتا في الفيديو ديالهم، تشوفوا لي فيديو ديالهم راه خدمه داكشي نقيه. كاع المتابعين ديروا ابوني شير بارطاج. وباش دير شي حاجه في هذا النيفو هذا فريمون خصك تكون عندك واحد ديسيبلين، خصك تكون عندك تيم اللي قادره تعاونك في نفس النيفو. وكانوا معايا واحد جوج دراري اللي سميتهم مراد ولقمان، هادو اللي كانوا خدامين معايا في التريب كامله، تبارك الله عليهم، واخا صغارين فلاش عارفين اش يديروا، عندهم واحد ديسيبلين، عندهم واحد ديديكيشن، عندهم واحد لا باسيون. ومنين كتكون عندك لا باسيون كتكون ديسيبلين في خدمتك، كلشي كيولي ساهل. كنا كنصوروا في لي زوتيل، كنا كنصوروا من بعد 12 الليل، كنا كنترونسفيرو الداتا كل نهار. وهادشي كامل صراحه بدا اون كونتاكت مع سليم اللي دوا معايا وقال لي عادل راه كاين واحد الرساله موجهه لك من الرئاسه انك تجي. صراحه كنت كنشوفو غير في الانترنت، ما كانش بيناتنا شي علاقه اللي هي قريبه، يعني كنشوفو بعضياتنا غير في الانترنت. ولكن ملي شفتو عند كاتب حسيت به بحال عشيري، حسيت به داك عشيري، ماشي حتى بحال عشيري، حسيت به عشيري. كنصور مع بعضياتنا، كنتقاسموا الاحداث، واخا كيعرق واخا كيعيا كيزيد يصور حيت باغي عنده غير على الكونتنت. كيقول لي لا بغيت الكونتنت في المغرب يقول لي بهذا النيفو، بغيت الكونتنت في المغرب نشوفو بهذا النيفو. دونك عطى كاع اللي في جهدو صور معنا، ما هموش هو واش يكون عيان ولا ماشي عيان، يعني كان كيخدم معنا من الصباح حتى الليل، وحتى من ورا الليل كيجي وكيكوبي لينا لي فيشي، واش عندكم كلشي، واش خديتو كلشي. ما كينعسل للربعه وكيفيق مازال مع 7 الصباح مع واحد اخر فينا يصور معاه، غادي يجي يصور معنا حنا كل واحد فينا كيحس باللي صور معاه واحد شويه، ولكن ورا النهار كامل صور مع كلشي. صراحه عطى جهدو بزاف لهذا البروجي هذا. والحمد لله الدراري تا هما ما قصروش، عادل، رضا، سامي، بكي، الزبير، غيتا، امين وخالد الطلبه، كاملين تبارك الله عليهم. ملي تنقول كلمه الزبير نقدر نقول لكم هذا هو الشخص الوحيد اللي ما قدرتش نصور في التريب كامله. شدت الكاميرا تنبدا نصور ما كنبقاش قاد ستابل، هو بالجيمبل وكنتزعزع. يا ودي خلينا نقول ما تشوفش فيها مالك، واش انت دور وجهك هذا مال خويا، حيد من تما خلينا خويا. دونك هادشي اللي كاين. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، شكرا للدراري كاملين اللي جاو للتريب. نتمنى نكون شرفنا المغرب هنايا، ونتمنى ان نديروا شي حوايج كبر اخرين، علاش لا، وعلاش لا ما نديروش هادشي حتى في المغرب، نجيو للمغرب ونتريبيو تما ونعرفوا حتى بلادنا وداكشي كامل اللي كاين تما. وهادشي اللي كاين. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب، وديروا شويه الكومنتس لتحت. التفاعل خص ضروري يكون في يوتيوب باش الفيديو كيتبوشا، وهادشي راه ضربنا فيه تماره بزاف كما كتشوفوا. وهادشي اللي كاين. كان معكم سليم، بيس عليكم. دونك دوزنا واحد 6 ايام اللي واعره بزاف، سافرنا اكثر من 5000 ولا 6000 كيلومتر. عادي ستريس، ولكن في الاخر دازت زوينه، عيينا بزاف ولكن صورنا بزاف د الحوايج وحسينا بستريس. وكان عندي الشرف اننا خدمنا بزاف. عاوتاني عادي شنو؟ ستريسينا في الخدمه. اما سيريسلي كان عندنا شرف ان خدمنا مع سليم. شوفي تحت التصفيقات. لا هي شوف هاي كان عندنا شرف ان خدمنا مع سليم في ستريس. لا شوف نديرو اخر ابلوديسمون. الانسان ديروا تصفيقات بعدا نقول لك الانسان يقدر يخدم
جوج فلوغات ودوكيومونتير وصورت هو وكان مترجم ولا يبينا والله ترجم لينا وهو البروجيكت مانجر نتاع وكيستريس لينا. لا تصفيق لا انت شوف انت سليم اللي كتمونطي لا صفر سليم اللي كتمونطي حنا غنصفقوا بشويه وانت دير شي الساوند افكت يلا لي لحظه يا سامي 3 2 1 ما عجبتنيش ديالك زيد 3 يلا شكرا بزاف ونتلاقاو في المغرب المره الجايه. هذا فلوق ديالك فلوق ديالك. لايك سبسكرايب شير كومنت رضا فاميلي بانوا في الكومنت ان شاء الله. صح سامي وكملوا اعملوا دي فان بيج نتاع رضا كنحبكم